احنا خرجنا على جال بلادنا، ما خرجناش باش يعطيونا دراهم لو يعطيونا بلادنا. نحيو بلادنا في ايدهم، خلاص كلاوها، راحت كلاوها. ولادنا ماتوا في البحر. حنايا لازم نعاهدوا ما ناكلوش الحوت. الحوت، الحوت اللي رانا ناكلو فيه كلا ولادنا. هذوك الامهات اللي ماتوا ولادهم في البحر، الدعوة تاعهم يا العصابة تخلصوها غاليه، تخلصوها غاليه. حنايا الجزائر، قبايلي، شاوي، مزابي، خاوه، حنا خاوه، ها خاوه. حنايا خرجناش على جمعويه ولا خرجنا على حاجة وحده، خرجنا على الحريه، البلاد، مستقبل البلاد، مستقبل ولادنا. ولا هذاك تبون وبن فليس اليوم الجمعة لا ما خرجوش، يجيو لهنا يشوفوا الشعب واش هو يقول. دوك الشعب ولا قبل تبون يجي لهنا على يروحوا les salles، خمسة عباد les salles دخلوا عليهم الشعب ويقولوا لهم يا سراقين كليتوا البلاد. ما عندهمش قدرة ردوا في وجههم. هضروا على البلاد، بلاد كليتوها. ما نسحقوش حنا خمسة بوتفليقيين، حنا نسحقوا راجل يكون مهما يكون، قبايلي، عربي، شاوي، المهم يكون راجل يحمي البلاد. ويجي راجل يحمي البلاد يزغد، نزغدو معاه. حنا هذه المرة لا نسكتوا.